السلام عليكم ورحمة الله. قبل ما نبدأ عطر فمك بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. أتمنى تدعموني وتشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. يعني هو كان لاعب مين قبل كده؟ عنده اول مباريات عنده مره. مباريات كانت في التصفيات المؤهله لكاس الامم. هقول لك بس كابتن رضا روح على المباراه. نروح. اول هزيمه لفيتوريا. هو لاعب مين عشان تبقى اول هزيمه؟ لاعب مين ايه؟ يعني هو كان لاعب مين قبل كده؟ عنده اول مره. عنده مباريات كانت في التصفيات المؤهله لكاس الامم. هقول لك بس مباراه وديه امام منتخب بلجيكا المصنف. يا عم ما ترحمونا بقى، ما تسيبونا من الاونطه يا دي. كابتن مش اونطه. طب ماشي، كسب. منتخب راح كاس عالم بيلعبك وهو منتخب مصنف بتكسبه. طب وانت خسرت ليه النهارده؟ ماشي، ما انا جاي لك بقى. طيب ما انا أنا بقول لك جاي اهو. لك. بص أنا انا مش بسألك. عايز نقعد نطبل انا ونتصدم. انا بسالك سؤال. لا استنى بس. أنا بسألك ونتصدم سؤال. زي ما اتصدمنا ساعه كيروش. اتصدمنا ولا ما كيروش اتصدمناش؟ وصل للمباراه النهائيه كابتن في افريقيا. يا راجل هو كان لاعب مين؟ ما انا بقول لك لا لاعب كان لاعب مين؟ ايوه انت عمال تلعب وتلعب على فكره كسب المغرب. ماشي. هي دي الفرقه الوحيده اللي كسبتها. يعني اهو عشان صلاح كان فايق هو وتريزيجيه، هم اللي كسبوه صح؟ طيب جيت بعد كده كله ضربات جزاء ضربات جزاء، انت وربنا والشناوي طب عشان ما ننساش بس كوت ديفوار والكاميرون انت برضه كسبتهم، صح ولا غلطان؟ ضربات جزاء. لا طب ما انت خسرت من السنغال ضربات جزاء. يا ماشي، ما انت المفروض تكسبها. كنت المفروض تكسبها. ايوه ماتش يا كابتن، ماتش. لا مش ماتش بص هنقعد. طب وصلك. انا ما بطبل. مش هو كان جاي عشان يوصلك؟ ولا هنطبل للراجل ده سنة بس. لان في الاخر احنا عايزين مش كروش ده كلكم يكسب بطوله الامم ويوصل كاس عالم وياخد مركز كاس حبيبي عالم. مش انت قلت كروش ده جاي عشان يودينا كاس عالم؟ مش انتوا كنتوا بتقولوا كده؟ تمام. حصل ولا ما حصلش؟ ده العقد بتاعه. اول ما خلص وخسرت كاس عالم خد شنطته ومشي وسابك. واحنا اللي بنشيل الهم وبنقعد نقول لكم انتوا عاملين البرامج الرياضيه دي ليه؟ مش عشان الناس تستفاد وعشان ان الدنيا تتغير عندنا؟ صح ولا غلط؟ واحنا لما عمليه النقد ده مش نقد، احنا بنقول عشان حاجه الناس تنتبه وتشوف. هو الراجل ده مش مدرب وانا مدرب. ماشي. هو الراجل ده مش لاعب منتخب هو انت مصر. مش عايزه يخسر يعني يا كابتن؟ ايوه ما يخسرش، ده مصر. هقول لك على حاجه النهارده. لا معلش بس دي تونس ب 40% من قوتها، خلي بالك. ليه يا كابتن؟ ده النهارده تشكيل هايل اللعب بيه يا حبيبي ماشي، بس تونس بقالها فتره بتعمل احلال وتجديد من بعد كاس الامم وكاس العالم. ما فيش بس اللي هو المساكن. وهتلاقي كله لعيبه صغيره وكله لعيبه اول مره نسمع اساميها. سيبك من علي معلول، واخد بالك؟ انت هنا بقى قدمت مين؟ محمود حماده؟ اقسم بجلاله الله ما يلعب مركز شباب. وبقول لك ويزعل يتضايق، هو مش غلطته. ده لعيب، هو مش لعيب بيمثل مصر. حبيبي اسمعني، مش عايزين نقول على اولادنا كده حبيبي. لا اسمع كلام. لا بص هي قول ان هو يعني ما يخشش المنتخب. ما لسه هقول لك اهو. مش غلطته. هي غلطه الراجل اللي بيختار. محمود حماده لما نزل النهارده والماتش اللي فات، قول لي اديني ايجابيه واحده. مش هتلاقي. بس هي مش لاعب. قول لي اسباب هزيمه النهارده. الهزيمه 3 وهي مش فقط يعني احنا بنتكلم هزيمه 1-0 مبلوعه، لكن لا مش النهارده بتتغلب ب3. مش مبلوعه. هو عشان تعرف ان الراجل ده فاضي فنيا. ايه الاسباب؟ الاسباب تشكيله غلط، تغييره غلط. هو واخدها فتحه صدر عشان الناس اللي بتقول لك ايه ده من 2019 لغايه دلوقتي ما خسرش مباراه. هو لاعب مين؟ اول فرقه يلعبها ب 40% من قوتها بتكسبك 3-1. امال بقى لما هتخش بقى في التقيل في افريقيا بقى هتخش ده ربنا يستر في تصفيات كاس العالم. ما انت الماتش اللي فات بتاع اثيوبيا لما انت كلمتني وعملت معايا مداخله قلت لك ايه؟ النهارده مش اختبار حقيقي، ده نص اختبار حقيقي. بس انت قلت لي ان ممكن يبقى في اختبار حقيقي في الماتش اللي جاي تونس. ماشي انا فاكر ما عشان كده كان مريح صلاح. واخد بالك؟ وانت ظلمت صلاح وانا بقول لك من خلالك اهو يا صلاح ما تجيش تلعب الماتشات الوديه دي بتقللك. كل الناس هقول لك بس لاجل النبي اسمعني بس. جاي منتخب اسمعني بس. ده شرف كبير يا كابتن يا حبيبي على عيني وعلى راسي قيمه منتخب طب ما انت سايب حتى لو هيلعب ماتش ودي. يا عم سيبنا كمل بقى ولا اقوم امشي حاجه ما ينفعش. لا اقول لك اقول لك ليه. لا اسمع بس اسمه بس يجي. لا اسمع بس. ما هو انت اصلا في ناس قاعده لصلاح هنا النقاد اللي هم يعني هيحملوه هو الهزيمه. ايوه اقسم بالله خش على كل المواقع هتلاقي بيقول لك صلاح عمل ايه النهارده. كل المواقع سايبين فيتوريا وسايبين حسام انا مالي همشي ولا السوشيال ميديا يا كابتن يا حبيبي. لا ده نقاد، ده ناس
السنه دي بالذات ممكن ياخد احسن لاعب في العالم. ما ينفعش ان احنا نتكلم كده اصلا. انت بقى بتتكلم عليه النهارده وبتقيمه النهارده، ينفع؟ واللي بقيمه ده ما لعبش كوره، ينفع؟ وما نعرفوش اسمه ايه، بس صحفي واعلامي. ما هو ده اللي مبوظ الكوره في مصر. كل واحد دلوقتي عنده تليفون، عنده قلم، بيقعد يكتب وهو ما مارسش كره قدم. ما دي المصيبه. ولما تيجي انت تقول مثلا كابوريا ده، اول ما جه قلت لك ايه؟ مين كابوريا؟ على فيتوريا. لما قلت لك فيتوريا ده كابوريا ده بعد ماتش ولا اتنين، قلت لك انا شايف ان هو قليل وان جاي هو حد شر. الجرس ضرب والحصة بدأت. المدرس بيشرح الدرس والطلاب بتسمع، لكن في حاجة ناقصة، في كرسي فاضي. شرح له طبيعه المصريين، اقعد في شاور ويزعق ومش عارف ايه، هياكل مع الناس. يا راجل ده النهارده تغييراته تسد النفس، تغييراته النهارده تعرف ان هو ما عندوش فكره، اقسم بجلاله الله وماشيه. بص مصطفى محمد اختياره جه من نجم كبير زي كابتن حازم، فعارف قدراته على فكره يعني. مين اللي عارف قدراته؟ كابتن حازم لما يا راجل ده منك لله يا حازم. انا بقول لك بقى منك لله يا حازم. ده اسمع بس والله العظيم على قولة ان انت لعيب كوره. اسمعني بس. كابتن حازم نجم كبير جدا يا عم ماشي في الكوره. هو الراجل شاف ده من افضل المدربين في الوقت ده، فمضى معاه 4 سنين، فما ينفعش ده عشان نسكت، عشان نسكت. كده كابتن هو يلجمنا. نجم كبير جدا. مين؟ حازم. يا عم على دماغنا كلاعب كوره، انما الاختيارات دي ليها حد تاني، ليها ناس تانيه، ليها رؤيه تانيه، واخد بالك؟ انما تقول لي هقول لك على حاجه، ده الراجل بتاع المنتخب الاولمبي احسن منه، ميكالي، والمصحف احسن منه، ما عندوش النجوم دي ويلعب كوره. طب ما هو ميكالي برضه كابتن حازم ماشي. ما انا ده لو جه وحطيته مكان ده اقسم بالله احسن من ده. ده تغييراته النهارده تودينا في داهيه يا عمي. يا عم انا اقول لك بس، اصل الواحد دمه محروق. هو انت دلوقتي مصطفى محمد من الماتش اللي فات على المنتخب. يعني احنا قلنا الماتش اللي فات ان ما حدش بيجري ويعمل كورسات وكلام ده، من اول الشوط الاولاني وهو بيجي له شد. انت مش شايف؟ انت كابوريا انت مش شايف الراجل مش قادر؟ نسمى المسمى بس اسمها كده فيتوريا بعد اذنك كابتن، نسمى المسمى بتاعه اسمه عشان بس ايه ما نقولش ان احنا بنقلل من الشخص، لان دي حاجات مهمه جدا. ده دليل. ده اقسم بالله. فيتوريا كابتن، فيتوريا بعد. لا قول انت بقى، واخد بالك؟ فيتوريا. دي رقم واحد. ادي مصطفى محمد. حمدي فتحي من يوم ما احترف اقسم بالله نسي الكوره، الماتش اللي فات والماتش ده، واخد بالك؟ طيب. تعالى ده دولت اللي غيروا، عمر مرموش ده ازاي يلعب على حساب اي حد في الحته دي؟ لا يلعب على رمضان ولا احمد، اسمه احمد ايه اللي في عبد القادر، لا ولا احمد عبد القادر ولا حسين الشحات ولا مين تاني اللي هو احمد بقى الاهلي بقى. لا احمد، لا احمد ايه اللي هو كان في المصري وراح فيوتشر، احمد رفعت، واخد بالك؟ بس احمد رفعت ما بيلعبش فتره فاتت يا حبيبي. لا انا ما هو لما احترف وجي وعمل المشكله فقعد، بس انا بقول لك دولت هو يجي اخر واحد فيهم. دي حاجه. تاني حاجه حسام عبد المجيد ده، حط يا عم بيكهام في الحته دي، ويا عم علي جبر عشان ما عندكش حد. يا راجل بلاش، انت مش واخد محمود مرعي؟ ما تورينا الراجل ده. بلاش، انت خدت لعيبه المنتخب الاولمبي وحرمت الراجل اللي اسمه ميكالي ما يلعبش بيهم امبارح. لعبت مين النهارده؟ وفي الدقيقه كام؟ طب بلاش، انت عندك باك ليفت بس شوف لنا اسلام، يشوف لنا الوضع الكلمه اللي انا قلت له عليها اللي قال لك هرد عليك في فتوح. انا بقول لك مصاب، احتماليه كبيره ما يسافرش يعني مع نادي الزمالك وما يلعبش الماتش بتاع سيبك بس، يعني مش متخانق يعني. ماشي. انت قصدك متخانق مع فيتوريا؟ واخد بالك؟ قول لي بقى ايه المعلومه اللي عندك؟ عارف ان هو مش هيلعب الماتش اللي جاي، مش هيبدا. انا جات لي معلومه كده. هنتاكد من المعلومه دي. انا جات لي كده واحد قال لي المعلومه اللي عندي من امبارح على فكره في عضلات بطنه، واحتماليه كبيره ما يسافرش مع نادي الزمالك او ما يلعبش الماتش. ماشي. ما هي يعني عشان ان هو ما توقفش، ما هو لو سافر وراح نادي الزمالك ولعب وهو ما رضيش يلعب الماتش بتاع النهارده ممكن يتوقف. طيب هنتاكد من المعلومه دي. اتاكد بس منها، واخد بالك؟ بيلاعب لي في، انت واخد محمد حمدي بتاع انبي اللي هي على عدلته.